بشار. اليوم في تستور مع شركة تيرانا تيز باش نعرضوا لكم دي روسيت باز رومان. أول حاجة باش نقدموها اليوم هي لونطري فروار باز نتاع السومون، عملناه ماريني في الجو نتاع الرومان ومع غارنيتور الخبز الصابونة والريكوتا نتاع تستور. ثاني حاجة عملنا ريزوتو دوتونو نتاع الخريف اللي فيه الرومان وفيه الشامبينيون وفيه الكروفيت. غارنيتور عملنا فيوري دي زوكا نوار نتاع الجرا وفيه شوية كريم فريش. واخيرا في الاخر عملنا كريم تيراميسو باز تاع كونسونطري نتاع رومان وبالماسكربوني والكافيه وبان اسبانيا. وفي النهايه ان شاء الله المنيو يعجبكم وبالشفاء للناس الكل.